السلام عليكم اصدقائي، شلونكم؟ شلون كلكم بخير وصحة وسلامة. اليوم جايب لكم bot رشق جديد. هذا ال bot تقدر ترشق منه انستغرام، فيسبوك، تيك توك وتليجرام وغيرها من مواقع التواصل الاجتماعي. هذا ال bot به خدمات مجانية، يعني تاخذ الخدمة وترشق بيها بدون لا تتعب روحك ولا تجمع نقاط ولا اي شيء. تمام قلبي؟ حبايب قلبي، اللي يحب يرشق المتابعين من انستغرام بدون لا يتعب روحه ولا اي شيء، مجرد يعلق ب user خمس تعليقات، انا راح اختار واحد ارشق له 500 متابع. قناة العروض الرشق تحت صندوق الوصف، كل عليك تختار العرض اللي يعجبك. ان شاء الله انا ما راح اقصر ويا اي احد. okay قلبي، يلا نبلش بال bot. هذا ال bot راح اخليك تحت في صندوق الوصف بقناتي بالتليجرام. تمام قلبي، راح تضغط على ال bot هنا وراح تبلش اللي هو اللي وياك هاي الصفحة، او انت ما راح تبلش وياك هاي الصفحة، راح تطلع لك هنا صفحة فارغة، وهنا يطلع لك علامة البدء. تدوس على علامة البدء راح يعطيك قنوات اشتراك اجباري، فقط تضغط على قنوات الاشتراك الاجباري وتشترك بها، راح يعطيك اللي هي الصفحة هاي. تمام قلبي، تقريبا قناتين يعطيك. تمام قلبي، هاي الازرار راح اشرح لك عليها كلها زر زر وتفهمها ان شاء الله. تمام قلبي، اول شيء welcome my friend، اللي هو مرحبا بك يا صديقي، يرحب بك بال bot. هذا تتركه ما تحتاجه. خدمات ال bot وتجميع النقاط، وعندك حسابي وشحن ال bot، ايضا استخدام الكود، تحويل النقاط، ايضا شروط استخدام ال bot، معلومات الطلب وطلباتي. اول شيء نجي على خدمات ال bot حتى اشرح لك عليه، وراه نروح على تجميع النقاط واشرح لك شلون تجمع نقاط. اول شيء خدمات المجانية، وعندك خدمات انستغرام وتيك توك تليجرام، وخدمات قسم اللايكات، وهنا قسم اللايكات تيك توك، وهنا قسم الفيسبوك. نضغط على قسم المتابعين انستغرام. انا راح اشرح لك على قسم واحد وانت هي البقية كلها تمشي نفس النموذج، يعني نفس الشيء ونفس الطريقة ونفس كل شيء. تمام قلبي، فقط اللي هي تختلف الخدمات. تمام قلبي، اول شيء هاي المتابعين انستغرام ضمان يوم 360 يوم، اللي هي ضمان سنه. متابعين انستغرام الارخص حاليا، متابعين انستغرام سريعة بالثواني. نضغط على الثانيه، انت اي خدمة تعجبك، لكن انا راح اضغط على الثانية لان هي الرخيصه. تمام قلبي، كل 1200 متابع مقابل 1 دولار، اللي هي كل 6000 متابع مقابل 5 دولار فقط. مثل ما جاي تشوف قدامك 5 دولار، يعني 5 دولار بالموقع، تمام، عفوا بال bot. تمام قلبي، الحد الأدنى لطلب المتابعين اللي هي 50، والحد الأقصى تقريبا هاي 90,000. تمام قلبي، كل سعر 1000، عفوا 1.25 دولار لكل 1000 متابع. شلون راح تجي تطلب؟ مثلا نفترض تطلب اللي هي 100 متابع، تضغط على 100، تدوس هنا 100 وتروح على تجيب اللي هو رابط حسابك. شلون تجيب رابط حسابك؟ تروح على ال bot، عفوا تروح على حساب غير حسابك. مثلا انت تريد ترشق لحسابك، تروح على غير حساب غير حسابك، مثلا تروح على حساب صديقك او تقول لصاحبك او اي احد او احد من عائلتك، اي شيء. تمام قلبي، تروح مثلا على البحث مالتك وتبحث عن user ك. لنفترض هذا الحساب، هذا حساب احد المتابعين، تضغط هنا على ثلاث شرط على هاي الثلاث نقاط هنا، تضغط على نسخ العنوان ال URL اللي هو للملف الشخصي. تضغط هنا وتروح على اللي هو الحساب، تضغط هنا، عفوا اللصق. تمام قلبي، هنا راح يبلش ينطيك متابعين، لكن انا ما عندي اللي هي النقاط الكافية. تمام قلبي، نروح على تجميع النقاط. هذا شرحت لك، وكل الخدمات تمشي نفس الشيء. تمام قلبي، ايضا خدمات ال bot اللي هي المجانية ايضا تمشي نفس الشيء، فقط بخدمات تليجرام، مشاهدات تليجرام، مشاهدات تيك توك ايضا، ولايكات انستغرام. تمام قلبي، تروح على الخدمات ال bot النوب نرجع، عفوا مو خدمات ال bot، متوهمت عفوا. تمام قلبي، تروح على تجميع النقاط، تضغط عليها. هنا عندك طريقة لتجميع النقط اللي هي الهدية اليومية ورابط الدعوة. الهدية اليومية ينطيك إياه كل ساعتين، كل ساعتين ينطيك 0.0.02، يعني اللي هي هذا الرقم، مثل ما جاي تشوف قدامك، هذا الرقم ينطيك اياه كل ساعتين. انا طالبه قبل، فانت ينطيك كل ساعتين. مثلا انا طالبه ب9:30، انت راح ينطيك اياه النوب، راح ينطيني اياه، عفوا اني ب11:30. تمام قلبي، يعني كل ساعتين ينطيك اياه من جديد. تمام قلبي، رابط الدعوة، تضغط على رابط الدعوة، تنتظر يحمل. تمام قلبي، هذا رابط الدعوة ينطيك 0.0.08. هذا الرقم أبد مو قليل، لأن لو أنت تيجي تحسبها بالحاسبة راح يطلع لك إن هنا يعني متابعين هواية. تمام قلبي، تضغط على هذا الرابط، كل واحد له رابط خاص به، تضغط عليه وراح تسوي له نسخ وتروح تشاركه ويا عائلتك ويا أصدقائك. كل واحد يضغط عليه راح يعطيك هذا الرقم اللي هو 0.0.08. هذا الخيار اللي هو خيار حسابي، هذا الحساب، هذا الخيار ما تحتاجه، لان هو ينطيك معلومات حسابك، انت تقدر تضغط عليه وتتصفح به وتشوف شنو موجود وشنو ما موجود. نجي على شحن ال bot. هذا الشحن ال bot بشحن تلقائي وشحن من خلال الوسيط، اللي هو الوسيط منتظر. تمام قلبي، تروح على شحن الرصيد، تلقائيا ينطيك هنا اللي هو تسجل اللي هو برقمك اللي هو رقمك الاسيا. هنا ينطيك حتى تبلش اللي هو ترسل له يعني نقاط، عفوا، اللي هو ترسل له رصيد ويرسل لك اللي هو نقاط بال bot. تمام قلبي، حتى تشحن ال bot مثل ما جاي اشوف قدامك، ترسل له رقمك وراه يرسل لك الكود ومن هذا الكلام. تمام قلبي، تنتظره. خلينا نسوي له رجوع حتى نروح على الطريقة الثانية. على الثانية اللي هو شراء الرصيد، شراء الرصيد بال bot. تمام قلبي، تضغط عليها. شوف قلبي، يعني يستقبلون اسيا سيل وزين كاش واثير وباير وبيرفكت ماني ايضا. تروح تتواصل ويا الوسيط اللي هو الوسيط منتظر، هو ما راح يقصر وياك وراح يعطيك الاسعار اللي هو اسعار ال bot ومن هذا الكلام. تمام قلبي، ما راح يقصر وياك نهائيا. تمام قلبي، تجي على تحويل النقاط اللي هو تحويل النقاط، تحول مثلا من شخص الى شخص، تحول لصاحبك، تحول لعائلتك، تحول لاي احد تريد. ارسل عدد تحويل مثلا لنفترض 100 نقطة، وراح يقول لك ارسل ال ID مالتك اللي هو انت تريد ترسل ال ID مالتك. رصيدك غير كافية لان ما عندي 100 نقطة، فانت راح ينطيك اللي هو مثلا نفترض انت تريد تحول واحد او اثنين، او يعني انت قد ما تريد تحول. شلون راح تيجي تحول؟ بعد ما ترسل العدد راح يطلب منك ال ID اللي هو ال ID مالت الشخص اللي تريد تحول له. هذا ال ID كل شخص عنده هنا ID خاص به. تمام قلبي، تمام. نيجي على اللي هو استخدام الكود. هذا استخدام الكود راح ينطيك بالقنوات الاشتراك الاجباري اللي اشتركتها بالبداية اللي قلت لك عليها، راح ينطيك قناة bot. هاي القناة ال bot اللي هو القناة الخاصة بهاي ال bot، هذا ال bot يعني قناة إلها خاصة بها مكتوب عليها خدمتكم. تمام قلبي، هاي القناة راح ترسل لكم اكواد، هاي الاكواد بها نقاط تقدر تستخدمها بالرشق بكل شيء، يعني فقط تضغط على الكود وتسوي له نسخ من خلال القناة اللي راح تلقاها بالقنوات الاشتراك الاجباري. ايضا راح لكم ويا ال bot، راح لكم القناة اللي خاصة بهذا ال bot حتى تاخذون منها الاكواد وتروح اللي هو تستخدم الكود وتستفاد منه. تمام قلبي، تمام. يقول لك الكود خطأ، مو مشكلة. تروح على شروط استخدام ال bot، هاي الشروط ما تحتاجها. طلبات اللي هو تشوف طلباتك ايش قد واصل وش قد بقى له ويوصل كامل وهذا الكلام. معلومات الطلب اذا هو ما وصل او صارت مشكلة تروح عليه، وتروح على انه هو راح ينطيك كود من تسوي طلب، راح ينطيك كود، تنسخ الكود وتحطه هنا بالمعلومات الطلب، راح ينطيك التفاصيل الطلب مالتك. تمام قلبي، ارسل ID الطلب مثل ما قلت لك، راح ينطيك اللي هو ID مال الطلب بعد ما تطلب، يعني راح ينطيك ID مال الطلب تنسخه وتحطه هنا، راح ينطيك معلومات الطلب مالتك. تمام قلبي، اتمنى استفادت من الفيديو، لا تنسى like والاشتراك وتفعيل زر الجرس. مع الف سلامه.